السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي. والنهاردة إن شاء الله هنكمل قصة تريجر آيلاند شابتر 3 للصف الأول الثانوي. وقفنا طبعا في شابتر 2 لما جيم هوكنز فتح الخريطة اللي كانت معاه وراها لدكتور ليفزي، واللي كان بالصدفة بيتغدى مع واحد من أثرياء البلد كان اسمه مستر تريلوني. ولقوا في الورق اللي كان بتاع الكابتن اللي مات ده، لقوا فيه خريطة لكنز في حتة في جزيرة مهجورة كده. آه، كانوا مخبيين فيها كنز يعني. فقرر مستر ترلوني دكتور لافزي إن هما يطلعوا يشوفوا سفينة عشان يروحوا الجزيرة دي ويدوروا على الكنز. وفعلا لقوا جزيرة بتاع سفينة، وأجروها وهيبدأوا بقى الرحلة بتاعته. فطبعا كان آخر حاجة وصلنا لها إن كان جيم هوكنز والخادم بتاع مستر ترلوني اللي كان اسمه ريد راستا كانوا مستنيين إن يجيلهم جواب من مستر ترلوني يقول لهم إن إحنا خلاص لقينا السفينة اللي هنقدر نطلع بيها ويبدأوا الرحلة بتاعته. فجواب جالهم فعلا وهيبدأوا بقى الرحلة. فبقول لك آخر حاجة جيم هوكنز عملها إن هو راح ودع والدته في الفندق بتاعهم. وبقول لك بقى the next morning تاني يوم مستر ترلوني asked me to take a note to Long John Silver. مين لونج جون سيلفر ده كان واحد من الناس اللي كانوا شغالين على الطاقم بتاع السفينة. I went to the inn which Silver owned. رحت الفندق اللي كان لونج جون سيلفر ده يملكها. It was full of people. كانت مليانة ناس. But I soon saw a tall strong man with one leg. طبعا احنا عارفين ان لونج جون سيلفر ده كان عنده رجل واحدة. فبيقول لك دخلت لقيت في ناس كتير، بس لقيت واحد طويل وقوي وعنده رجل واحدة. فطبعا استنتج ان هو لونج جون سيلفر. He looked very happy and seemed to know all of the people there. كان شكله سعيد جدا ومبسوط وكان شكله عارف كل الناس اللي هناك. I walked up to him and gave him the note. رحت عليه على طول، مشيت باتجاهه على طول واديت له الملاحظة أو الورق اللي كان مستر ترلوني التاني دي. When he saw that it was from Mr. Trelawney, he looked surprised and said, "Ah, you must be the new ship's boy." فلما عرف إن الورقة دي من مستر ترلوني فقام باصص لي كده باستغراب وقام قال لي يبقى انت بقى فتى السفينة اللي هيجي يخدمنا على السفينة. At that moment one of the men in the inn quickly left the room. وفي نفس اللحظة ديت واحد من الناس اللي كانوا قاعدين في الفندق ساب الأوضة فجأة وطلع، أو المكان اللي احنا موجودين فيه وطلع. I saw that he had 3 fingers on one hand. خدت بالي كده من ايده ولقيت في ايد فيهم فيها 3 صوابع بس، في صابعين مقطوعين يعني. It's black dog I called. Stop him. قلت له ده بلاك دوج اللي كان جه شاف الكابتن في الفندق في تشابتر 1 لو فاكرينه، وقفه. Yes, stop him. He didn't pay for his food. جون سيلفر قال له فعلا وقفوه، ده ما دفعش تمن الاكل اللي كله. To one of his helpers. شاور كده او نادى على واحد من المساعدين بتاعه. The helper ran after his door. فالمساعد اللي موجود في الفندق ده طلع يجري ناحية الباب. Do you know the man black dog is it? سيلفر asked me. فجون سيلفر ده بيسأله بيقول انت تعرف الراجل البلاك دوج ده؟ قال له yes, he was one of the men who attacked my home. قال له ده واحد من الناس اللي هجموا على بيتنا. Did Mr. Trelawney tell you about that? I replied. فقلت له ده واحد من اللي هجموا على بيتنا. هو مستر ترولوني ما حكالكش على الموضوع ده؟ قال له yes, I have seen him in my inn before. أنا شفت الراجل ده في الفندق بتاعي قبل كده أو في الحانة بتاعتي. He sometimes comes with a blind man. هو أحيانا بيجي مع راجل أعمى. طبعا الراجل الأعمى برضه هو اللي كان راح في المرة التانية مع ال8 رجالة عشان يدوروا على الورق ده أو على الخريطة بتاعت الكنز. The blind man is called Boo, I said. فقلت له الراجل الأعمى ده كان اسمه بو. He was with Black Dog when they attacked. كان هو وبلاك دوج مع بعض وهجموا على بيتنا. Then we must catch them both, said Silver. فسيلفر قال له خلاص يبقى احنا لازم نقبض عليهم هما الاتنين. However, the helper returned and said he couldn't catch Black Dog. ومع ذلك الخادم ده أو المساعد ده رجع تاني وقال إنه مقدرش يقبض على بلاك دوج. Well, we must return to Mr. Trelawney, said Silver. قال له خلاص احنا لازم نرجع دلوقتي. جون سيلفر ده قال له احنا لازم نرجع دلوقتي لمستر تريلوني. We walked back along the harbor اللي هو المينا. فمشينا بطول المينا كده past boats of different sizes. وعدينا على قوارب بأحجام مختلفة، يعني في مركب صغير في سفينة كبيرة كده يعني.
all preparing to go to sea. كلهم بيجهزوا نفسهم عشان ينزلوا البحر. front of the ship for the journey front of the ship for لا معلش. Silver told me all about the boats and I knew that he was a great sailor. فسيلفر قعد يحكي لي كل حاجة عن المراكب اللي واقفة دي، وعرفت من كلامه أو استنتجت من كلامه إن هو كان بحار رائع جدا. We found Dr. Livesey was Mr. Trelawney. ولقينا دكتور ليفزي قاعد مع مستر تريلوني لما رحنا له يعني when we returned to his hotel لما رجعنا له الفندق and told them about Black Dog وحكينا لهم على Black Dog يعني جيم هوكنز و لونج جون سيلفر حكوا لمستر تريلوني دكتور ليفزي على بلاك دوج، قال له ان هم قابلوه يعني. There is nothing we can do now said Mr. تريلوني. فمستر تريلوني قال له خلاص مفيش بإيدنا حيلة يعني. We leave at 4 o'clock this afternoon. هنمشي النهاردة أو هنبحر بالقارب بتاعنا النهاردة الساعة 4 بعد الظهر. Get your hat, Jim. We will go on the ship now, he said to me. حط طاقيتك يا جيم، احنا دلوقتي هنطلع على السفينة دلوقتي حالا. It took some time to reach to the Hispaniola. Hispaniola دي كان اسم السفينة. When we walked onto the big ship وساعة ما طلعنا على السفينة the captain Smollett ده كان قبطان السفينة didn't look happy to see us. ما كانش مبسوط أو شكله ما كانش مبسوط لما شافنا. What's the problem? asked Mr. Trelawney. فمستر ترولوني بيقول مالك يا ابني في ايه؟ قال له I don't like the men on this ship and I'm not happy about where we are going, he said. فقال له أنا الناس اللي موجودين على السفينة مش مريحيني يعني مش حاببهم ومش مبسوط للمكان اللي احنا رايحينه. فمس دكتور لافزي قال له why not؟ طب ليه لأ؟ I was told that the destination of the journey was secret. اتقال لي أو حد قال لي يعني إن الوجهة أو الاتجاه اللي احنا رايحينه وجهة رحلتنا سر ما ينفعش أقوله لك. He explained. But the crew tell me we are looking for treasure. بس طاقم السفينة كله قال لي إن إحنا رايحين ندور على كنز. I know that looking for treasures always means danger. أنا عارف إن البحث عن الكنوز دايما بيبقى فيه خطر. And when I go on a journey وأنا لما بطلع في رحلة I like to be able to choose my own crew. وكمان أنا لما بطلع في رحلة بحب أختار الطاقم بتاعي بنفسي. Don't you like the crew we chose asked Mr. Trelawney. فمستر ترولوني هو انت الطقم بتاعنا مش عاجبك يعني؟ فقال له ايه if I sell with them I want you to stay at the front of the ship for all the journey. قال له انا لو ابحرت مع الناس دي عايزك تفضل في مقدمة السفينة طول الرحلة and to keep guns with you وتخلي في أسلحة معاك and don't show anyone the map said Smollett. وما توريش لأي حد الخريطة. يبقى ممكن يقول لك ايه what did أو what were what did Mr. Smollett asked Dr. Trelawney Mr. Trelawney to do. أول حاجة to be in the front of the ship and have guns with him and don't show the map to anyone. 3 حاجات اهمت إن هو يفضل في مقدمة السفينة ويحتفظ بأسلحة معاه وما يقولش ما يوريش الخريطة لأي حد. Are you worried there will be a mutiny اللي هو زي انقلاب كده أو تمرد أو حاجة زي كده يعني. فبقول له أنت شاكك أو خايف إن ممكن يكون في تمرد أو حاجة. asked دكتور ليفزي. قال له it's my job to keep you safe that's all. فمستر سمولت قام قايل له أنا وظيفتي إن أنا أحافظ عليك وعلى سلامتك مش أكتر. and walk to another part of the ship. قال له الكلمتين دول وقام سايبه وقام ماشي على جزء تاني من السفينة. I think you have 2 good men on the ship said Dr. Livesey. That's Long, John Silver and Captain Smollett. فدكتور ليفزي قال له انت عندك 2 بس هما اللي عادلين في الطاقم اللي انت جايبه ده كله. كابتن سمولت وجون لونج جون سيلفر. I know Long John Silver is a good man said Mr. Trelawney but I don't think Captain Smollett is. فبقول له انا عارف ان لونج جون سيلفر ده راجل كويس بس كابتن سمولت ده مش عارف بصراحة هو كويس ولا لا. ده مستر تريلوني بيكلم دكتور ليفزي. I agreed with Mr. Trelawney. I didn't like Captain Smollett. فجيم هوكنز بيتكلم بيقول لك أنا متفق مع مستر تريلوني أنا فعلا ما حبيتش برضه كابتن سمولت ده. The Hispaniola finally left Bristol and our long journey began. الهسبانيولا قلنا اسم السفينة اللي كانوا راكبينها أخيرا طلعت من بريستول المينا اللي كانت فيها والرحلة بتاعتنا بدأت.
Silver was able to walk around the ship on one leg. لونج جون سيلفر ده كان قادر إن هو يلف السفينة كلها برجل واحدة عادي يعني using only a crutch زي عصاية كده. All the men liked him and he was a good cook. كل الناس كانوا بيحبوه وهو كان طباخ كويس جدا. His kitchen always clean. المطبخ كان دايما نظيف. When he wasn't working he looked after his parrot. ولما كان ما بيبقاش عنده شغل ولا حاجة كان بيعتني بالبغبغان بتاعه. He called it Captain Flint. يبقى Captain Flint ممكن يقول لك who is Captain Flint؟ نقول Long John Silver's parrot. البغبغان بتاع Long John Silver. And he called it Captain Flint and said it was 200 years old. كان مسميه كابتن فلينت وكان بيقول إن هو عنده 200 سنة. The parrot could talk too which always made me laugh. والبغبغان ده كان بيتكلم كمان ودي حاجة كانت دايما بتضحكني. One night before I went to bed I decided to eat an apple. قبل ما انام في ليلة كده قررت اكل تفاحية قبل ما انام. The apples were kept in a big barrel which I climbed inside. التفاح كان محطوط في برميل كبير جدا لدرجة ان انا تسلقت عشان اوصل للي جواه. Because it was nearly empty. لانه كان تقريبا فاضي فغطس في البرميل عشان يعرف يجيب اللي فيه. Before I left the barrel قبل ما اطلع من البرميل ده I heard man talking nearby. سمعت حد بيتكلم بالقرب مني كده. It was Silver and what he said was terrible. كان لونج جون سيلفر اللي بيتكلم. طبعا هو كان في الوقت ده جيم هوكنز كان في قلب البرميل فلونج جون سيلفر جاي من بعيد ومش شايفه ومش عارف ان هو جوه فبيتكلم على راحته يعني. On that journey Flint was the captain. He said it was then that I lost my leg and Pooh became blind. بقول له في رحلة زي دي كده يا فلنت في رحلة زي دي فلنت كان هو الكابتن. كان واحد اسمه فلنت بقى هو كان كابتن السفينة. It was then that I lost my leg. وفي رحلة زي دي أنا فقدت رجلي وبو بقى أعمى. معنى الكلام إن هو عارف بو وإن هم أصحاب وفي علاقة بينهم. After that journey بعد الرحلة التانية دي I put a lot of money in the bank. حطيت فلوس كتير جدا في البنك. It was a great journey and most of the same crew are on the ship today. ومعظم الطاقم اللي كان معانا في نفس الرحلة القديمة معانا في نفس الرحلة بتاعت النهاردة. معنى الكلام إن نفس العصابة متجمعة وهيحصل مشاكل قريب. هنشوف دلوقتي إيه اللي هيحصل. You won't be able to return to Bristol after this journey, said another sailor called Dick. فبيكلم بحار تاني اسمه ديك. فديك ده مرد عليه قال له أنت مش هتقدر ترجع بريستول تاني بعد الرحلة دي. What will happen to your inn؟ طب الحانة بتاعتك أو الفندق بتاعك هيحصل له إيه؟ فقام قايل له إيه؟ سيلفر قام قايل له I've sold it. I have sold it. أنا بعته أصلا. My wife has the money and is waiting for me to return in a secret place. والفلوس بتاعت الحانة دي سايبها مع مراتي وهي مستنية لما أرجع في مكان سري. And after this journey you will have lots of money too. وبعد الرحلة دي كمان أنت كمان هيبقى معاك فلوس كتير جدا. Another man joined them and said. واحد تالت دخل معاهم في الكلام. طبعا جيم هوكنز في قلب البرميل فمش شايف مين اللي بيتكلم يعني. I'm tired of waiting. أنا زهقت من كتر الانتظار. When can we attack Captain Smollett؟ هنقدر نهجم على كابتن سمولت ده نخلص عليه امتى؟ لونج جون سيلفر قال له ايه؟ You must be patient. اتقل. Trelawney has a map. تريلوني مع الخريطة. So we wait until they have found the treasure. فهنستنى لحد ما يلاقوا الكنز. We might also want Smollett to take us home before we attack. وكمان احنا ممكن نحتاج ان سمولت يرجعنا تاني ال ال البيت او يرجعنا تاني بلدنا يعني بعد قبل ما نهجم عليهم. We shouldn't wait that long replied another sailor. فواحد رابع قام قال له لا احنا مش لازم نستنى كل ده. You're like the others said Silver. You want to do the things quickly. لونج جون سيلفر قال له انت عامل زيك زي الباقيين مش عايز تعمل كل حاجة بسرعة مفيش صبر. That's what Boo and Flint wanted to do. ده اللي بو وفلنت كانوا عايزين يعملوه. What happened to them? Boo is blind and Flint is dead. واللي حصل لهم بسبب تسرعهم ده ان بو بقى اعمى وفلنت مات. I began to realize that Silver wasn't only a cook. بدأت أدرك بعدها إن لونج جون سيلفر ده مش بس طباخ but he was also a pirate. بس هو كمان كان قرصان. And the other crew were part of his gang اللي هو عصابة يعني. وبقية الطاقم بتاع السفينة كله كان جزء من العصابة بتاعته.
No, we wait, continued Silver. قال لهم لأ، احنا هنستنى. When the time's right، لما يجي الوقت المناسب I'll kill Trelawney and his friends. هقتل تريلوني وصحابه. Now Dick, can you get me an apple؟ وانت دلوقتي يا ديك ممكن تجيب لي بقى تفاحية؟ When I heard these words I was very frightened. لما سمعت الكلمتين دول جيم هوكنز اللي بيتكلم طبعا اترعبت. ليه؟ لأن طبعا ديك لما يجي يجيب تفاحية هيمد ايده في البرميل هيقفش جيم هوكنز اللي مستخبي في قلب البرميل، فطبعا هيعرفوا ان هو سمع كل حاجة فيضطروا يقتلوه. However، ومع ذلك before they came to the barrel I heard another sailor call out I can see land. فبقول لك لسه ديك جاي ناحية البرميل عشان يمد ايده يطلع التفاحية ويشد جيم هوكنز من قفاه هو كمان بالمرة. لقينا في بحار بيبدأ من بعيد I can't see land. في وصلنا اليابسة يعني. It was this news that saved me. الخبر ده هو اللي أنقذ حياتي. خلي بالنا من حاجة، news اللي هي الأخبار تعامل معاملة المفرد، عشان كده قالك إيه this و it و was، التلاتة مفردة. That saved me because the sailors now all forgot about apples. لأن خلاص البحارة كلهم نسوا موضوع التفاح. We were near the treasure island. كنا وصلنا لجزيرة الكنز. نيجي بقى على الأسئلة. بقول لك before you start، قبل ما تبدأ go back and skim the story. قلب بسرعة كده في القصة. discuss these questions in pairs، وناقشوا الأسئلة دي مع بعض. What were the 8 men searching for؟ ال 8 men كانوا بيدوروا على إيه؟ طبعا they were searching for the papers which were with the captain before he died. كانوا بيدوروا على الورق اللي كان موجود مع الكابتن قبل ما يموت. What do you know about Mr. Trelawney؟ Mr. Trelawney تعرف عنه إيه؟ He was a rich and important man. ده كل اللي نعرفه عنه. He was a rich and important man. بعد كده بقولك choose the correct definitions. اختار التعريف الصحيح. أول حاجة طبعا harbor قلنا اللي هو المينا. هناخد من على اليمين أحسن. بقولك brightly colored bird which can learn to speak. طائر ملون جميل يقدر يتكلم. طبعا ده اللي هو مين؟ هتبقى number 4 اللي هو parrot البغبغان. number B بقولك a special stick which you put under your arm to help you walk when you have hurt your leg. عصاية مخصصة بتستخدمها تحطها تحت ايدك كده عشان تساعدك انك تمشي لما يبقى رجلك فيها حاجة او مأذية. طبعا دي هتبقى number 3 crutch. number C a sailor who attacks ships and steals from them. بحار بيهاجم السفن وبيسرق منهم. طبعا ده اللي هو مين؟ pirate قرصان. an area of water next to the land where ships can stay safely. منطقة من المية جنب اليابسة وممكن السفن تقف فيها في أمان. طبعا ده اللي هو الايه؟ المينا اللي هي مين؟ harbor أول واحدة. a group of people that causes trouble. مجموعة من الناس بتسبب مشاكل. طبعا دي هتبقى عصابة اللي هي مين؟ number 7 gang. F when a group of people refuse to obey the person in charge of them and take control for themselves. مجموعة من الناس بترفض تطيع الشخص المسؤول عنهم وبيتحكموا في نفسهم أو بيستقلوا عنه يعني. ده اللي هو طبعا الايه؟ mutiny اللي هو التمرد. mutiny. A large container made of wood. container كبير مصنوع من الخشب. ده طبعا اللي هو مين؟ barrel اللي هو number 5. An act of violence that is intended to hurt a person or damage a place. نوع من العنف مقصود بيه انك تأذي حد او تدمر مكان. طبعا ده هيبقى attack. know about by only few people and kept from others. حاجة بتعرفها لناس قليلة وبتخفيها عن الباقيين. طبعا يبقى سر اللي هو مين؟ secret number 8. able to wait calmly for a long time. انك يبقى عندك المقدرة انك تقعد هادي لفترة من الوقت. طبعا ده اللي هو الايه؟ الصبر patient number 9. تاني حاجة بقول لك reading which is the best description of Long John Silver. ايه احسن وصف Long John Silver؟ He's a good man and good sailor but he is unhappy because he didn't choose the crew on the Hispaniola. ده راجل سعيد وبحار كويس بس هو مش مبسوط لانه معرفش يختار الطاقم اللي على الهسبانيولا. طبعا غلط. He's a pale pirate
with 3 fingers he runs away from the inn when Jim sees him. لا طبعا برضه مش لونج جون سيلفر، ده كان بلاك دوج. وأول واحد طبعا هيبقى مستر سمولت. تالت واحدة he's a tall friendly man with one leg. He's an excellent sailor but he's also pirate and is planning to attack Trelawney and his friends. طبعا ده يبقى مين؟ لونج جون سيلفر. Number 3 بيقول لك working groups to answer these questions. اشتغلوا مع بعض وجاوبوا الأسئلة دي. Does Captain Smollett trust his crew? How do you know? هل كابتن سمولت بيثق في الطاقم بتاعه؟ ولا لأ وليه؟ أول حاجة طبعا هيبقى no, of course not, because he didn't choose them and he didn't know them and because he told Mr. Trelawney to be or to stay in the front of the ship and have guns with him and not to tell anyone or not to show the map to anyone. كل دي حاجات طبعا تدل إن هو مش واثق في الطاقم بتاعه. Looking for treasure always means danger. Why do you think Captain Smollett said so? البحث عن الكنوز دايما يسبب المخاطر. ليه في رأيك إن كابتن سمولت قال الكلمتين دول؟ بمنتهى البساطة because a lot of people are searching for treasures and pirates may أو there might be gangs who are searching for the treasure too. وممكن يكون في عصابات بتدور على الكنز ده هي كمان، فطبعا هيقتلوا أي حد يقرب منه. Do you think Trelawney and Jim's first impression on Captain Smollett was right and why? هل انطباع مستر ترولوني الأول هو وجيم عن كابتن سمولت كان صح ولا لأ وليه؟ لو تفتكروا إن مستر ترولوني وجيم قالوا إن هما محبوش كابتن سمولت، دكتور ليفيزي هو اللي قال لمستر ترولوني، قال له أنت عندك 2 كويسين على السفينة دي، لونج جون سيلفر وكابتن سمولت. ولكن ترولوني وجيم هوكنز ما كانوش حابينه. طبعا يبقى هما كانوا على حق ولا لأ؟ طبعا لأ. Of course they were wrong. لأ كانوا على خطأ. Why? Because he didn't do anything bad so far. لحد دلوقتي ما عملش أي حاجة وحشة. هنشوف بعد كده إيه اللي هيحصل. Who are the 2 good men on the ship Dr. Livesey was talking about? مين الاتنين الكويسين اللي على السفينة اللي دكتور ليفيزي كان بيتكلم عنهم؟ طبعا the first one was Long John Silver and the second one was Captain Smollett. Who was Captain Flint? مين Captain Flint؟ Captain Flint عندنا 2 Captain Flint. It was the name of the of Long John Silver's part and it was the name of the captain who found the treasure in the past with Long John Silver and Pooh. وكمان كان اسم الكابتن اللي لقى الكنز زمان مع لونج جون سيلفر وبو اللي هو الأعمى ده. Silver and Boo were all friends. Explain. لونج جون سيلفر وبو كانوا أصدقاء قدامى. إزاي؟ طبعا هنقول because Long John Silver told other sailors أو told his gang بقى عصابته that they went on a similar journey in the past and Boo lost his eyes أو became blind and Long John Silver lost his leg. لأنه كان بيحكي للعصابة بتاعته إن هم راحوا في رحلة زي دي قبل كده في البحث عن الكنوز برضه، ولونج جون سيلفر فقد رجله وبو فقد نظره وبقى أعمى. فطبعا معنى الكلام إن هما كانوا صحاب قدامى يعني. What is Silver's secret plan on the Hispaniola؟ إيه الخطة السرية بتاعت سيلفر على اللي هو لونج جون سيلفر يعني على السفينة دي؟ طبعا to kill Mr. Trelawney and his friends، إن هو يقتل مستر ترولوني وأصحابه after they found the treasure، بعد ما يلاقوا الكنز. You want to do things quickly. What does this quotation tell you about Silver's character؟ لما سيلفر قال له انتوا عايزين تعملوا كل حاجة بسرعة، طبعا that tells أو I can understand from this quotation that he is a very wise and experienced and patient man. ان هو wise حكيم جدا و experienced يعني عنده خبرة كبيرة جدا and patient وصبور. Jim's luck saved him from Silver and his men. Explain. حظ جيم هوكنز أنقذه من إيد لونج جون سيلفر والرجالة بتوعه. إزاي؟ طبعا هنقول because when the sailor أو when Dick was going to take an apple for Long John Silver, another sailor called them that he has found the land.
أو زي that he saw the land، إن هو شاف اليابسة. فطبعا خلى الأذر سيلور ده أو ديك ده بعد عن البرميل اللي كان جيم هوكنز مستخبي فيه. بعد كده بقول لك discuss these questions in pairs، ناقشوا الأسئلة دي مع بعض. Not all that glitters is gold. Explain referring to silver and Smollett. ليس كل ما يلمع ذهبا. ازاي بقى أطبق الجملة دي على سيلفر وسمولت؟ Silver was a trusted man by Mr. Trelawney and his friends although he was a pirate. Smollett يعني طبعا لونج جون سيلفر كان قرصان وكان عايز يقتلهم ويسرق البتاع، وعلى الرغم من انهم كلهم كانوا بيثقوا فيه. and Smollett wasn't trusted but he was an honest man. وسموليت ما كانوش واثقين فيه وما كانوش بيحبوه على الرغم من ان هو كان راجل كويس وما كانش معاهم. طب عرفت منين ان هم كانوا عايزين يقتلوه هم كمان؟ فهو لو كان معاهم في العصابة ما كانوش قتلوه. How do you think Jim felt when he learned about Long John Silver's true character؟ في رأيك كده جيم هوكنز حس بإيه أو اتعلم إيه أو حس بإيه لما عرف حقيقة لونج جون سيلفر؟ طبعا he was surprised and amazed، كان طبعا مستغرب ومتفاجئ جدا. Most of the same crew are on this ship today. What do you think would happen next after reading this quotation؟ معظم الطاقم ده موجود على السفينة دلوقتي. طبعا الكوتيشن ده كان قايله لونج جون سيلفر لما كان بيحكي لهم على رحلة للبحث عن الكنوز قديمة اللي كان طلع فيها كابتن فلنت وبو ولونج جون سيلفر. فبقول لهم نفس الطاقم اللي كان معانا في الرحلة القديمة دي موجود دلوقتي. طبعا I felt that أو I understood that the whole gang is on the ship and they would kill Mr. Trelawney and his friends. إن العصابة كلها موجودة على السفينة ويقتلوا مستر ترلوني وأصحابه. وكده يكون خلص شابتر 3 بالأسئلة بتاعته. يا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ولو في أي حد عنده سؤال يا ريت يكتبولي في الكومنتس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.